الصحبة الصالحة. العنوان ده كتير مننا الفترة اللي فاتت سمعوا جدا، ولكن حاليا أغلب الناس بطلت تتكلم عنه أو اندثر شوية. ولكن أنا جاي النهاردة أكلمك عن الصحبة الصالحة برضه، ولكن بمنظور تاني. مش منظوري ولا منظورك، لأ، بمنظور من القرآن الكريم، وكمان بمنظور بجد هنسقطه على حياتنا الواقعية، وبإذن الله هيكون جميل جدا. فيلا بينا اشترك في القناة ويلا بينا نشوف. عايز أسألك سؤال: إيه هو بالنسبة لك مفهوم الصحبة الصالحة؟ هل هو مجرد صاحب بيصلي في المسجد الخمس فروض بتوعته وبس كده؟ بس في الحقيقة لو دي إجابتك فهو بس ده مجرد مسلم. لكن يعني إيه صحبة صالحة وإيه الفرق بينه وبين المسلم؟ أنا عارف إن أنت تقولي لا يا أحمد، بس المفروض إن الصحبة الصالحة معناه إن واحد بيصلي وواحد بيعمل كده. ولكن مم، كتير مننا بنسمع الحاجات اللي هي بتاعت الفيديوهات اللي هو يقول لك صحبة صالحة يعني ممكن يعني يفصل ما بين الدنيا وما بين الآخرة، ولكن الحقيقة ده غلط. ان هما الاتنين حاجة واحدة في النهاية. انت بتعيش في الدنيا وبعد كده بتموت وبتروح في الآخرة، يا إما الجنة يا إما نار. الجنة نعيم أبد، نعيم جميل جدا. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. أما في النار فهيصرخوا على بعض وهيتلاوموا: انت اللي جبتني هنا، انت اللي كنت معايا. مش هينفعهم ده خالص، اخسأوا فيها. ف يا ليتني، واحد يقول يا ليتني اتخذت مع الله ورسوله سبيلا ومش عارفه ايه، ويا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. فهي حاجه فعلا مهمه ومرتبطه بالاخره ومرتبطه بالدنيا. انت انسان ناجح ولا انسان فاشل؟ كل حاجه في الحياه ليها ثمن. النجاح ليه ثمن، وبرضه للاسف الفشل ليه ثمن. بس الفشل ثمنه مختلف. عارف ايه هو ثمنه؟ ثمنه هو نجاحك انت. انت كنت ممكن تنجح، ولكن ممكن بسبب فشلك، يعني بسبب ان انت عايز تفشل فانت بعت النجاح واشتريت بيه الفشل. دي بجد حقيقة. ولكن محتاجين نبص على ده بمنظور اكبر شويتين، منظور بجد نقدر نكسب بيه طب الاتنين. خلينا نتكلم في مثال معروف جدا ان هو بيقول لك انت لو صاحبت 5 مليونيرية فانت سادسهم، ولو صاحبت 5 فقراء فانت سادسهم برضه. فلازم تختار بجد انت عايز تكون مع انهي صنف فيهم حقيقة. وان المجتمع بيأثر. زي ما صاحب ال100 نفس قتل 99 وأتم بها 100. المية رقم 100 ده راهب، يعني واحد عابد. وبعد كده راح تاني للعالم قال له لك توبة، فانطلق وما يمنعك بينك وبين التوبة. فقال له ايه؟ انطلق من أرض، يعني سيب أرضك فإن بها قوم سوء، وروح للقرية التانية اللي فيها قوم يعبدون الله فاعبد الله معهم. فركز هنا اهو. بتفرق حتى في البيئة اللي انت فيها. مش شرط ان انت مثلا عايش في مكان وحش، او في مثلا معروف انه المكان ده في ناس سيئين ان انت تطلع وحش. لان انت مش شرط بمعنى ان انت، يعني بس اسقطها هنا على الواقع. انت قعدتك معاهم مش عارف ايه معاهم. لكن انت ممكن تكون مثلا انت بتروح مثلا اماكن هي فيها ناس كويسين، تروح المسجد مش عارف ايه، تمام. فخلينا بقى نشوف وننظر إلى المنظور القرآني في سورة المعارج. ربنا بيقول بسم الله الرحمن الرحيم كده: سأل سائل بعذاب واقع. يعني في عذاب من الله، زي ما قلنا في أول الحلقة: للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج، من ربنا. تعرج الملائكة والروح في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يعني في صنف هيشوف اليوم ده بعيد، وفي صنف هيشوفه قريب. فأدي صنفين: يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميمة. هي دي، ولا يسأل حميم حميمة. مش هيجي يقول لك يا ده انت كنت صاحبي، ده انت كنت كويس. ولا يسأل حميم حميم. مفيش حد هيبص على صاحبه. هو يعرفه كده بالمنظر، شفته ده بس، يعني هو كل واحد في همه يوم القيامة، مش منشغل أصلا بيه. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
هو هيسيب كل اصحابه وهيسيب كل حاجه ونفسه يفتدي من عذاب يومئذ ان شاء الله بكل اصحابه، هو مش فارق معاه. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. كل دي صفات، ولكن الصفات الجاية بقى هي اللي هتوريك بجد ازاي تختار. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. إلا المصلين، احنا قلنا ان هو مش شرط يكون بيصلي، او يعني مش قصدي اصبر بس عشان عارفك، مش شرط يكون يعني، مش كلمة ان هو بيصلي الخمس صلوات مثلا ان هو يبقى ده انسان صالح، هو ده القدوة وان انا اخده صديق. انا مش قصدي في الحتة دياتي، انا قصدي بقى على الآية اللي بعديها اللي هي والذين هم على صلاتهم دائمون. دائمون هنا هم عمرهم ما بينسوها، عمرهم يعني هم على طول دائمون، دائمين الذكر لله عز وجل، دائمين ان هم حاضرة في بالهم. مش واحد يعني انت عايز تتطور، احنا متفقين ان انت داخل الحلقة دي اصلا عشان انت نفسك تتطور، حالك مش عاجبك جامد فانت نفسك تكون بجد في حالة، يعني عارف برو ماكس كده، حالة استثنائية. انا عايز اكون انسان فعلا كويس. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، هم من عذاب ربنا خايفين، على طول مستحضرين المشهد ده قدام عينيكم ان هم يا اما نار يا اما جنة يا اما نجاح يا اما فشل، مستحضرين ده دايما. إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، هم دايما بيراعوا عهدهم. لما يقول لك انا هعمل معاك كذا او انا هقابلك في الساعة كذا تلاقيه ملتزم في وقته. دي ابسط مثال. تلاقيه لو قال لك انا هروح مثلا معاك المشوار الفلاني، هو لا بيلتزم فعلا بكلامه. انا مثلا هقضي لك المصلحة دي في يوم كذا او انا بجد هعمل كذا، لا تلاقيه بجد يعني. وعدك ان هو مش هيسيبك تقع، مش هيسيبك تروح في الضلال او كده، تلاقيه بجد بيساعدك. الذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون. هما اتكررت معانا تاني اهو، والذين هم على صلاتهم يحافظون، يعني هما الصلاة دايما موجودة معاهم، وبيتصدقوا وبينفقوا وبيعملوا كل حاجة. أنا قبل كده كنت ماشي مع واحد صاحبي، ويعني أنا أعرفه إن هو يعني حالته المادية عادي، شاب يعني اللي هو إيه، يعني بالنسبة له مثلا كواحد مثلا في بداية حياته ممكن يكون مثلا بالنسبة له 500 جنيه دي رقم مثلا يعني. اذكر ان في واحد وقفه كان يعني سائل بيساله فلوس يعني على حاجه معينه، ويعني هو تبين له ان مثلا الراجل ده صادق يعني وكده اهو. ف انا واقف معاه ان هو المشهد ده قدامي، الواد طلع محفظته، طلع منها يعني كبش كبشه كده اغلب اللي فيها واداها له كل حاجه. عارف لو انا احمد بجد انا مكان الشاب ده انا مستغرب هو ليه عمل كده اهو. انا لما كنت مكانه يعني كنت ممكن اطلع بس مش للدرجه دياتي. طب عارف يعني خلاص هو عملها، بس انا عملتها. عارف لو انا احمد برضو ممكن اقول ايه، لا طب ما دام انا عملتها، طب ما يعني عارف اللي هو ايه، يقعد بقى على حسها كده شهر اسبوع مش عارف ايه. الواد احنا ماشيين مروحين قابل واحد تاني برضو، يعني واحد كده كان زي بائع متجول او كده، وعامل ان هو بيبيع لب وكده هو يعني، حاجات زي كده يعني. فالراجل قال لك يا عم احنا بالليل تعال نساعده، وقام يشتري منه يعني كيس كده ولا حاجه. فانا قلت له انت ليه عملت كده؟ قال لا احنا لازم نساعده ومش عارفه ايه. انا مستغرب ان هو يعني بيدي بسخاوه، يعني انت لسه من شويه مدي هناك ودلوقتي كمان بتدي ايه يا جدع انت؟ عارف لو يعطي اعضاء من لا يخشى الفقر. طب ايه يعني هو احنا فين بجد من ده؟ هل احنا بجد في اموالنا حق معلوم؟
للسائل والمحروم. اي واحد كده بيجي لنا بنديله لا ولا ايه؟ عايزين نعرف. أولئك في جنات مكرمون. هي دي بقى. أولئك في جنات مكرمون، يعني هم بيدخلوا الجنة واديهم بيكسبوا واديهم هيفوزوا. فهل انت بجد هتكون واحد منهم وهتفوز وهتكسب ولا ايه؟ طب هو يا عزيزي بجد انا عايز اعرف. طب ماشي، ده انت ديك عرفت. ايه اللي منعك؟ اللي منعك نفسك. انت لازم تتغلب عليها، لازم تنفق، لازم تتحرك، يعني في عمل لازم تعمله يا عزيزي. فما للذين كفروا قبلك مهطعين. في ناس بقى تاني هم عارفين ده وقبلوا مهطعين، يعني عارف اللي هو كده، باصين كده. طب احنا عارفين ايوه ده حق، بس يعني نفسنا نعمله صح. لكن هو فين بجد؟ هو فين من ده؟ معلش انا اسف. لازم تسأل نفسك هو صح، بس فين من ده؟ طب انا خايف لا يزعل، طب انا خايف مش عارف ايه. لا لازم تاخد قرار بجد، عشان لسه اللي جاي بقى هتشوف بقى. عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. دي جنة، دي بفلوس، يعني دي بتمن. كل حاجة ليها تمن. فهل هو يدفع ده؟ ضريبة ده إن هو يسيب صحابه، وإن هو يروح يشوف صحاب تاني، وإن هو يتقدم، وإن هو يتطور. ده ضريبة، ضريبة بجد علشان يوصل. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. هو خلقهم ربنا، خلقهم مما يعلمون، من ماء ضعيف لا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. استعن بالله ولا تعجز، وخد بجد القرار. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. ويقدر يبدلهم كلهم بيهم، بيجيب ناس بجد بتضيع، وناس بجد بتتطور، ناس بجد بتتقدم، ناس بجد رجال. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا، اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. وهي دي بقى الأصعب. فذرهم يخوضوا ويلعبوا، فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة، ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. آه فذرهم يخوضوا ويلعبوا، يعني هم بيخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. كانوا يوعدون، هيلاقوا يومهم ده بجد. وساعتها بقى طب ايه طيب؟ وبعدين هو مصاحب مثلا، ولنفرض جماعة كده ايه عطلية، او يعني مش فشلة يعني، تمام. خلينا نوصف كل حاجة بجد يعني اسمها في الدراسة مثلا، تمام. فهو مستني ان هو في اخر السنة يطلع ناجح ويطلع انسان كويس ويطلع من الاوائل. ده صعب جدا، انا اسف. وما تقوليش بقى لا طب ما انا اعرف واحد كان مصاحب مش عارفه مين الفشله وطلع ناجح وجاي الاول. لا، دي يا باشا ممكن يكون مثلا في شواذ للقاعده، ولكن احنا بنعمم، احنا مش فاضيين احنا ان احنا نقول لا اصل في حصل وما حصلش. يا باشا انت هتعيش عمرك مثلا ان هي مره واحده. ويقول لك مثلا لو واحد جريء مثلا يقول لك هي موت ولا اكتر، يعني هي مره واحده مش هتتكرر تاني. فانت يا تستغلها صح، هي طلقه معاك، يا تصيب يا تخيب، يا جنه يا نار. ما عندناش هزار، ما عندناش فرصه ان احنا، ما عندناش براح ان احنا ايه، كده يمين وكده مرة شمال ومش عارفة ايه. انا معاك ان ده هيحصل، وان ده واقع، وان ده لازم بجد يحصل. ولكن اتبع السيئة الحسنة تمحوها، وخالق الناس بخلق حسن. ده شيء اساسي، في اساسيات. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالى بقى هنا نبدأ بقى نتقدم ونتطور ونوصل. المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف، وفي كلاهما خير، هما الاثنين كويسين، ولكن خير واحب الى الله
ليه ما تكونش انت الخير والاحب الى الله؟ اما التانيين اللي مش هيسمعوا الكلام، خاشعة ابصارهم يخرجون من الاجداث، صراع كده على طول جري، وخاشعة ابصارهم تراهم ذلة، يعني مكسوفين. ايه اللي انا عملته ده في حياتي ومش عارفه ايه، الم نفسي صعب جدا، الم ندم، الم اللي هو فوته. فعيش بجد كده ان انت اعمل حسابك في اليوم ده هيجي، يا اما تكون ايه اللي انا عملته ده، يا اما مبسوطين كده جزاء بما كانوا يفعلون، حاجه كده. اسمح لي بقى في النهايه ان انا اقول لك الحاجه المهمه جدا. الوصيه هي احرص على ما ينفعك، واستعن بالله ولا تعجز. انت لازم تحرص على ما ينفعك، وتغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، ركز، وفراغك قبل انشغالك. انت لازم تحرص على ما ينفعك، وتغتنم كل موضع فيه مغنم، كي تصل للي انت بجد بتحلم بيه وللي انت عايزه. والله المستعان. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.